أنا أول كلامي أصيح السلام لفخر الأنام وبدر التمام. أناص اهتمامي بطول الدوام على البكر مريم بها واستجير وأبيح وتكلم بما في الضمير. بماذا أتكلم وبماذا أقول؟ أكل ولا أعلم بسر البتول. حبال مرسي مريم يفوق العقول وشرحه عجيبا علينا عسير. ومن كان لبيبا نطق باليسير. تنبأ عليها النبي حظيال وأهدى إليها سلام وقال: يأتي إليها يسوع ذو الجلال وهو ربها العزيز القدير الذي أحبها من قبل أن تصير. جميع الغرائب وكل الفنون عقول اللبائب بها لم يدركون. يا أهل العجائب لا تتعجبون، ما هو العجب أن ربا قدير في البطن احتجب مثل طفل صغير. حينئذ لما صلب وانتهر مات بالإرادة وقام بالسحار. فمن أجل هذا يبان البشر تعالوا وارفعوا من عمق بير. جهنم فرجعوا إلى فردوس منير. خلاص البرية ظهر من قبل بتول مصطفية التي هي جبال صهيون النقية وسر الحبال. على فكر قلبي وفاق الضمير وليس عند ربي أمر عسير. دعيت صديق وموسى الكليم نطق في العتيق بأمر عظيم وقال بالحقيقة إن الله يقيم إليكم نبيا كمثلي نذير. خلقكم بديا وإليه المسير. رأك عوسد أخضر وفيه نار تطير فصار في تحير وعجب شديد. وجاء البعض فسر ما هو عتيد وقال إن هذا لمريم شهير. وكرز ونادى يوحنا البشير. زماني جميع وأنا في المديح
ولم أستطيع لكني أبيح بسر جميع لأم المسيح، وأكون المبشر بها والنذير مهما تيسر قليل من كثير. سليمان أجابك يقول في النشيد: أختي مرحبا بك وأنا لك أريد روائح ثيابك كعنبر يقيد. حقا قد تكلم يوحنا البشير على البكر مريم كلاما كثير. شهد وقال: أمس رأيت امرأة باهية بلباس باهية في ضياف مشتملة بشمس وقمر حداه، واثنى عشر ناجم من عليها تنير، وحبلت ووضعت غلاما صغير. صحيح أن هذا الكلام المقول، أما القمر فهو يوحنا البتول، والاثنى عشر نجم هم الاثنى عشر رسول، والشمس المحيطة هو الابن الصغير. دي قدرة بسيطة وربا قدير. ضميري وفكري تعلق بك، وطول عمري لم أرى مثلك، لكن لعمري أقول أنك كمثل سور حائط وحصن كبير، حائط وحاجز وحصن حصين. طلبنا وجدنا بلوغ المراد، هدينا وصرنا لبر الرشاد، لأننا آمنا بكل اعتقاد، وصرنا أهل طاعة ونحمل لنير يسوع باستطاعة وشعبا منير. ظهر منك الكلمة وسر عظيم، إله متأنس جوهر كريم، وصرت كتابوت العهد القديم الذي من خشب لا يسوس كبير، المطلي بالذهب المكسي بالحرير. عليتي وصرتي في سماء الإله، وقد ارتفعتي لأنك سماء، وبالحق فقت جميع أصفياه، وصرت منارة وضوءك منير، ومدحك تجارة وربح كثير. غلاما وضعتي وهو من أنشأك، وطفلا حملت حل بين يدك، تألم حزنت كعاجز وذاك، له الملك وحده وليس له نظير،
الكل بيده الغني والفقير. فلو كان مدادي كنهر الفرات وأوراقي كوادي عظيم الصفات، وأقلامي تحاكي جميع النبات، وأمكث لهذا زمانا كبير من الرمل ماذا يحمل البعير. قديما بذات قوي لا يحول، نزل من سماته لبطن البتول، وكانت آياته تفوق العقول. بعلمه تطلع وعارف الضمير، وأبرأ المخلع فحمل السرير. كثير عجائب يسوع المسيح، عقول اللبايب بها لم تبيح. قابل كل تائب وقام السطيح، وشاف السقيم وأبرأ الكسيح، وأبرأ المعتار من الروح الشرير. لعمري مثالك ووصفك بعيد، وطول المسالك لنحوه شديد، وكوني أصف ذلك وكوني وحيد، وليس لحمل طاقة جد المسير. قطعت المسافة وليس لي خبير. مريم أنت سميت سماء العلو، بهذا دعيت واسمك حول. ويعجز حديثي عن وصفك ولو من أول زماني لليوم الأخير، ويعجز لساني ودهري قصير. نزولي براحة لبحر العلوم، وجدته إباحة عظيم الرسوم. ولا أقدر سباحة ولا أعرف أعوم، وليس لي سفينة تجوز الغزير، كي أصل لمين السلام وأصير. هل إله الحقيقي صلب فوق عود، واحتمل بالحقيقة افتراء اليهود؟ يا لهذه الجسارة، يا لهذا الجحود، يا لهذه الخطية ليس لها نظير. صفوه المرارة خلا وخمير. وعدنا بديا كمال وعدنا، نزل مختفيا لابس مثلنا، وفي كل شيء تشبه بنا. مخال الخطية لئلا نصير بهذه القضية للشيطان المكير. لأنه تقدم أتانا بالصداع، والتلميذ يهوذا أسلمه وباع. قبيل التألم بغير امتناع،
قام وصعد وحطم متاريس الجحيم، وأخرج آدم من الزمهرير. يفوق الطبيعة وصف أم الإله، وهي مستطيعة الشفاعة حداه. أيتها الشفيعة في يوم اللقاء، أبو السعد عبدك ذليل وحقير، منتظر لوعدك كوني لي نصير. السلام لك واجب علينا السلام، من أهل المراتب كبار المقام، وكل أب طالب لنا بالدوام. بطريرك وأسقف وكاهن مشير، والشعب جميع كبير مع صغير.